الكاميرا الخوت، الكاميرا. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي نهار جديد. المهم راه كنتواجد في تافوغالت دابا، تواجدت فيها شي شهر تقريبا. راني كنتواجد دابا في تافوغالت. المهم ضربوا دويره هنا في الغابة ديال تافوغالت، صراحة بلاصة واعرة ديال بصح. اي واحد يبغي يجي هنايا راه بلاصة واعرة ديال بصح، يعني كاين فين الدور، بلاصة سياحية ديال بصح، ولكن ما ننصحكش تجي تخدم هنايا. راني دخلت الخوت هانتوما، راني ما حليتش الباب، ها طلعت من هنايا ودخلت. الله الخوت ما لقيت شي واحد هنايا، ندخل نصور لكم هنايا. صراحة هنايا راني طوالي شحال هكا، بلاصة واعرة. نحاول ندخل بكم من داخل، والله ما لقيت شي واحد هنايا خوتي. بلاصة واعرة، شوفوا معايا واحد ال vue اللي واعرة. واو، هو نطلع لهاد البلاصة واعرة ديال بصح. والله ما يشوفنا شي واحد هنايا، صدقوا جارين الصداع مع شي واحد. هما هنايا الفوق كيطلو منو، فهمتيني، العساسة كي ما بقاوش هنا. ما نحاول ندخلو شوية هنايا في الأنحاء. المهم غنحاول عرفتو العساس ضروري يكون هنا، ضروري يكون هنا، ولكن ما كاينش. بلاصة واعرة هنايا، خاصني اللي شدني العساس ولا صدق شاري الصداع. يلقاني العساس اخوتي، قفرتها حق الله. الكاميرا الخوت، الكاميرا. الكاميرا الخوت مشكلة، كاميرا خوت. هانتوما نهار ثاني اليوم عاود الاجواء هنايا في تافوغالت. كما كتشوفوا الخوت كاين هي الدوران. المهم كندور هنايا في الانحاء كنستمتع شوية. اليوم عاد ما جاتش لينا الرملة وهادي وما خدمناش كاع. المهم ندور هنايا شوية ونصور لكم الاجواء كي دايرة، وهادشي اللي كاين الخوت. لحقاش بقات ليا غير واحد 3 ايام هنايا وغادي نمشي للبلاد نقضي شي غراض ومن تما نرجع بحال عاود نخدم على روحي. راه خدمتيش على راسك ما كاين اللي يصوبك. المهم هانتوما الاجواء هنايا واعرة ديال بصح. المهم الاجواء واعرة هنايا. نتوما صراحة بلاصة واعرة والله، ولكن فيها البرد بزاف. هنا راه السم ديال البرد. شوفوا معايا الخوت على منظر، على الطبيعة. واو، شي واعر ديال بصح. شوفوا معايا هنا كانت شي بحيرة هنايا وكان فيها الماء، mais دابا ما بقاش فيها الماء، ما كاين لا ماء لا والو، دابا خاوية. كانت البحيرة هنايا mais ما بقاتش فيه. صراحة الديكور ديالها واعر. واو، شوفوا معايا هاد الشجرة قداش هادي، تمو غاديين مع هاد البلاصة هادي. هانتوما كانت هاد البلاصة هادي كتعمر بالماء، كانوا السياح كيجيو معاه هنايا، يعني كتكون الدنيا عامرة هنايا. بحكم ها هما الطيور هنايا، كاينين الطيور في هاد البلاصة هادي، فيها الطيور. المهم الأجواء ناضية هنايا في تافوغالت. الله، شوفوا معايا، شوف واحد ال view اللي واعر والله. هانتوما ال view واعرة هنايا صراحة، ال view واعرة هنايا الخوت. هانتوما كانت هاد البلاصة كتعمر بالسياح، mais دابا ما فيها حتى واحد، حتى الماء ما فيهش. هانتوما الديور ورايا، شي حاجة واعرة، يا سلام. واعرة. نتوما الخوت ندور بيكم ونشوف الأجواء هنايا، تشوفوا معانا بلان كي داير. هانتوما oh my God. اي واحد البركة الاخرى شفتوها، صراحة راه كانت هنايا، كانت الدنيا هنايا واعرة، كانت الدنيا واعرة هنايا بحكم الديكور اللي فيها. راه صرعوها ديال بصح، راه ديكور واعر صرعوه. نتوما الماء كيجي مع شام وكيشم غادي مع هنايا حتى البركة اللي لهيه كنت وريتكم. صراحة الأجواء ناضية هنايا. واو، نتوما الخوت حتى الفوق نفس الديكور اللي لتحت، شي واعر. ما عرفتش فين كيدي هادشي، راني كنتم داخل هنايا، ما عرفت شنو كاين هنايا. نحاول نوريكم البلايص هنايا اللي واعرين. نتوما الخوت، المهم انا جاي تابع هاد الطريق هادي اللي كانوا كيدوزو منها، ما عرفتش شنو كاين هنا. واحد الدار خاوية هنا، الله يا الخوت. نشوف الحل هذا الباب هذا، نشوف كيفاش ندير ندخل داخل. داخل زوين واه فيه واحد الديكور يا سلام، ما كاينش مين ندخل. شفتوا لقيت هاد الباب هذا مسدود، شو لداخل واحد ال view اللي واعر لداخل، بغيت نصور ليكم ولكن ما بغاش يتحل. ندخلو الخوت، نحاول نحل هاد الباب. راني هربت الخوت، لقيت العساس هنايا، ما بقيتش غادي ندخل، خرجت نهائيا. قفارة عرفتو كان لقاني نداخل ومشكل هذا. كنت غادي مع الوال، لقيت مع الفوق وانا نرجع عاود. مشكل الله شكرا غادي نحصل اقسم بالله. واحد شويه حصلني لداخل، اش وقع كارثه. المهم الخوات الفيديو هادي. هنا ان شاء الله، غيكون سهل هنا. نتمنى يعجبكم الفيديو. المهم راني دخلت لهاد البلاصه، نتلاقاو في فيديو جديد الخوت، تهلاو.